بسم الله الفتاح العليم والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم، مساء الخير، مساء الورد والفل والياسمين، مساء الفراشات الجميلات. وش راكم خياتي العزاز؟ وش حوالكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحة جيدة يا رب. اليوم راح ندير معكم سر طبيعي 100% لعلاج السعال الديكي أو السعال العادي ولا الحكة اللي تجي في الحلق ولا حساسية تاع السطر. هاد السيرو كانوا يعالجوا به ناس بكري. نتمنى تتبعوا معايا الفيديو للآخر، خاصة الصغارات اللي ما يحبوش هاد الصوالح. بصح نقولكم خياتي العزاز، بناتي يا هادوك الصغارات اللي تحت 20 مصيرو كي الزواج والأولاد وتعشي تحوسي على الوصفات الطبيعية باش تعالجي بها ولادك وكامل. اذا البنات ما تحقروش هاد الفيديوهات، حتى اذا ما عجبوكش معليش ديري جام، خلي الفيديو يوصل للجميع هكذا باش كامل يستفادوا منه. اذا يا البنات كما كنت تشوفوا لهنايا البارح طاحت شويه تاع الشتا، الحمد لله يعني رشت، نحات لنا هذوك الغبابر ونحات لنا هذاك الناموس والغمه وكامل. لهنا البنات اليوم فتحت التواقي كما كنت تشوفوا، كاين غير شويه تاع الريح. انا الحمام هبلني يجي فوق لهنا فوق الكليماتيزور كامل يرقد ويوسخ لي. هنايا باش نخرج الفراش البنات مسحت هذيك الطاقه شويه، فتحت المهم كامل الدنيا باش الدار تبدل شويه جو كما نقولوا، تتهوى شويه، تخرج ريحه الغموليه. خاصه احنا لي باتيمو تاعنا قديمه بزاف الحيوط وغملوا والله غير الحيوط فيهم ريحه الغموليه. مسكينه الباتيمو تاعنا البلوك هذا تاعنا عجوزه. قديم بزاف. المهم حبيباتي، واش راكم؟ واش حوالكم؟ خلوا لي في التعليقات كيفاش راكم دايرين فيها يا اخي. كملوا الاختبارات، انا بقى لي غير انيس، الاخرين كملوا. انيس بارك راه يهبل فيا مشيطني، انيس راه مجنني. المهم البنات كما كنت تشوفوا خرجت فراشي المخايد، نروح نخدم شغلي هكا في الكوزينه، من بعد نعاود نولي نروح للفراش نسيق ونعاود ندخل الحاله. المهم حبيباتي، على بالي بلي الاغلبيه راهم كامل بالسعله، دراري صغار الكبار شيوخ عجايز كل خياتي. وبما انه تحبوا هاد الوصفات التقليديه البنات، انا ماذا بيا نفيدكم بالشي اللي نعرف ولا تعرفوا امي ولا يعرفوه الناس. هنا راح نديروا هاد السيرو البنات، معروف انه تاع السعال يعني تاع السعله هكذا. عندي معاه سكر قندلي راهو معروف، تلقاوه عند العشابي صح، دوكا ولا قليل بصح تلقاوه البنات. عندنا الريحان اللي هو الحلموش او شجره الاس هكا يسموه في بعض الدول، واقيلا احنا عندنا نسموه الريحان. كاين منه الوان واشكال، الابيض والاحمر الموف، وكاين هذا الاسود. ندي كميه تاع الريحان البنات، ندير فيه كميه تاع الماء، مثلا كاس تاع الماء البنات. واذا كانت كميه كبيره تاع الريحان نقولوا ديروا 2 كيلات تاع الريحان حب، ديروا معاه كاس تاع الماء، 2 كيلات بكيلة تاع الماء. حطوه فوق النار يغلي حوالي 10 دقائق ربع ساعة على نار متوسطة مع التحريك المستمر البنات. كيما كنت تشوفوا نتحصل على هاد الماء تاعو، يعني دوك هذاك بعد ما طاب طلق كامل الفوائد تاعو. شوفوا خياتي اوليكم، شوفوا هذا هو المحلول اللي تحصلت عليه. دوكا واش ندير؟ هذا البنات اللي طيبتوه تقدروا تخليوه يبرد، ترشوا عليه شويه سكر غلاسي تمدوه لولادكم. هنا البنات نعاود نرجع هذاك المحلول في الكاسرونه، نزيد معاه سكر قندلي، سكر نبات البنات. هذا السكر راهو صحي 100% بكري. كي الوحده تكون عندها دراري صغار ولا هكا يسعلوا بزاف ولا هذيك اللي تخبش الخبشه هذيك تاع الحلق، يمدوا لهم حبه يمصوها كيما الحبه تاع الحلوه. يعني اللي عندها وليدها يحب الحلوه ولا جيبوا هذا السكر قندلي يمدوا لهم يمصوا خير ما يمصوا الحلوه هذيك. ندير لهنايا البنات مع التحريك المستمر نحطها فوق النار حوالي هكاك 10 دقائق حتى وين يذوب هذاك السكر. كما كنت تشوفوا هنايا عندي حوالي كاس البنات، نحطها فوق النار مع التحريك المستمر كي يذوب يولي يدير هذه الفقاعات النحيه، يعني حوالي 10 دقائق البنات، ماشي بزاف، حوالي 10 دقائق غير تشوفوه يدير فقاعات على النار متوسطه نحيوه.
شوفوا خياتي ريحته تهبل تهبل والله، غير ما شاء الله. يعني حاجة سهلة البنات. الريحان راهو موجود في الأسواق الآن، راهو وقته يتباع كاس قبلي ب5000 ولا اشرو، كاين منه كاين كامل الألوان البنات. قلت لكم الأبيض والموف والأحمر وهذا الأسود. شوفوا هذا البنات، شوفوا يعني هذاك الماء تبخر. درت أنا كاس ونص، دوكا تحصلت غير على نص كاس يعني تبخر كامل. شوفوا هنا مازالوا هكاك سخون، مازالوا سخون. هو كي يبرد يعقد يولي كيما السيرو تاع يعني الصيدليه. وايضا نخدموا تاني السيرو تاع الضرو الام تاعي يجي ما شاء الله تاني للسعال، وايضا سيرو تاع الكاليتوس وسيرو تاع هذوك تاع السقوقو تاع الصنوبر. هكذا ان شاء الله كل مره ندير لكم سيرو طبيعي. هنا خياتي تخبيوه في هاد القارورات يعني اللي جايين بنيين، اللي كنشو سيرو ما ترموهمش، خبوهم هكا للزيوت وخبوهم هكا تصنعوا حاجه طبيعيه باش هذوك الفوائد تاع السيرو ما تتبخرش البنات بالاشعه تاع الشمس ولا تاع الضوء. هكذا البنات دائما خبوا سيرو حاجه طبيعيه في هاد القارورات. شوفوا البنات بنين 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 بنين، يهب لا ليكم حانين ها بصحتها وبالشفاء عليها، ولا هي راهي تسعل. نخبوه البنات ومدوه لولادكم الصباح، البنات الصباح ومع العشيه ووقت الرقاد، راه بزاف هايل لكامل الامراض الصدريه هاد السيرو. ان شاء الله تستفادوا. تاني اوراق تاع الريحان البنات يشربوهم البنات هكا للضغط وللسكري، عندهم بزاف بزاف فوائد يعني اوراق تاع الريحان. ان شاء الله تكونوا فهمتوا عليا. يعني هذا السيغو راهو ساهل، ما يطلب منكم لا جهد لا والو. واللي ما لقاتش السكر قندلي دير السكر عادي، فهمتوا؟ تقدروا ديروا مثلا تتحصلوا على كاس تاع محلول، هذا المحلول ديروا معاه نص كاس تاع السكر. يا رب تكونوا فهمتوا عليا، واذا ما فهمتوش كتبوا لي في التعليقات، ما كاش مشكل خياتي. وايضا راح نحط لكم الوصفه تاع السيرو وحده بدون روتين في القناه الاولى مطبخ الفراشه، اللي الوصفات هكا اللي حبت تركز مليح مليح مع الفيديو، لعل وعسى اللي حبت تخدموا ولا تقدروا تخدموه تاني هكا، تعمروا هكا قارورات وتقدروا تاني تمدوا هكا لافامي للدراري، ولا حتى ديروه كمشروع، لانه كاين اللي دايرينه هكايا كمشروع منزلي. خاصة انه دوكا أمة محمد الكل رجعت للطبيعة، الناس كل راهي تحوس على الوصفات الطبيعية والوصفات بالأعشاب، رجعت للأكل الصحي. لأنه دوكا الطبيب تروحوا ليه تخسروا دراهم كبار رايحين وجايين، ووقتكم تاني ما تلقاو حتى نتيجة. دوكا ولات يعني الأدوية الطبيعية هي اللي يعني اللي تعالج في هذا الوقت، يعني مكش كما العودة إلى الطبيعة. هذه هي. بصح نركز على الصغارات اللي ما يحبوش هذه الوصفات، اللي ما يحبوش هذه الأمور، كما نقولوا يحبوا غير حاجة البريستيج والديكور والتحليات وكامل. بصح كل وحده مصيرها انها تتزوج وتولي عندها طفل، تولي تعيط لي يما يما ما نفعش فيه دواء تاع طبيب، واش ندير له، واش نواسي، واش نعمل. اذا حبيباتي ديما نقول لكم خياتي، حتى ولو ما كنتيش مهتمه بصح معليش تفرجي الفيديو، ادي هكذايا اديها كمعلومه، خليها كما نقولوا هكا تبقى في عقلك، لعل وعسى يجي نهار وين تحتاجي وتعاودي ترجعي للفيديو بالك تستفادي منه. هنا خياتي كما راكم تشوفوا اليوم راح ندير لهم لوبيا اكسبريس، شمختها الليل كامل، غسلتها مليح مليح خياتي. من بعد درت لداخل الخضره، درت لهم زروديه، حبه بطاطا، حبه بسباس، واذا كاين نلفت. درت هذيك القرعه الحمراء وحده سكرفشتها وقطعت هكاك حبيبه تاني لداخل، باش هذوك انا نحب ناكلها، نموت على القرعه الحمراء البنات. ودرت لهنا كما كنتوا تشوفوا راس الحانوت، فلفل الكحل شويه، ديروا شويه كمون، ديروا ملح، ديروا عكري. اذا عندكم دجاج تقدروا ديروا كركسه تاع الدجاج. المهم اللي هي البنات اي حاجه. اللوبيا كل واحد كيفاش يطيبها، انا نطيبها بهذه الطريقه ولا نطيبها كما نقولوا بطريقه اخرى، يعني كاين عندي شحال من الوصفات. المهم هذيك يكون عندي شغل هكا اللي كيديهم تجي بزاف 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 بنينه. المهم الثوم ما تنساوهاش، درت حبه بصل كما شفتوا، حبه لفت، بطاطا، كلش بنات الخضره. ودائما نمرق بالماء سخون، نقلي كل شيء مع بعض كما راكم تشوفوا. هاي ليكم خياتي. تاني نقول لكم ردوا بالكم،
ردوا بالكم من الكوكوطة. ديما ديما نحب ننصحكم، نحب نفكركم انه الكوكوطة راهي جد خطيرة. ردوا بالكم قبل ما تغلقوا الكوكوطة لازم تخليوا القدرة تاعكم هكا تغلي هذيك الغلية ل5 دقائق حتى ل10 دقائق. كي تغلي ومن بعد تسكروا عليها. جامي تغلقوا قبل ما يغلي الماء تاعكم، لازم حتى وين يغلي من بعديك تسكروا عليها. هكذا البنات. هنا خياتي هاليكم بعد ما طابت اللوبيا تاعي هكذا، باش ما نطولش عليكم الفيديو، باش يبقى لكم خفيف وظريف ما تكرهوش مني. شوفوا اللوبيا تاعي البنات، نحيت هذيك الخضره درتها في الطاس ورحيتها بالبغا ميكسور ودرت لداخل الحار. انا نموت على الحار. شوفوا خرجت هايله هكا. دراري ما يعرفوش خلاص بواش راهي طيبه والو البنات. ما نقولهم بلي فيها اللفت ولا بسباس ولا القرعه، لا والو هكذا نخليهم ياكلوا حتى يشبعوا. بعدين كنقولهم هاي لك كليت القرعه وكليت اللفت، كش ما صرالك والو، راك عايش، راك بصحتك. هكذا لازم الدراري تستعملوا معاهم الحيله خياتي هكذايا. المهم حبيباتي ان شاء الله الفيديو هذا ما يكونش ثقيل عليكم. هذا هو الغداء تاعنا البنات، وزيت الزيتون البنات مع مطلوع. كنت البارحه عجنت مطلوع بالسميد، فضلت لي خبزه خليتها لهم هاي لكم، سخنتها البنات حطيتها لهم، وسلطه ومع الزيتون تاعي راهو جد اللي درته معاكم يعني في الفيديو الاول، ماشي في الفيديو الاول يعني في القناه الاولى واللوبيا تاعي كما كتشوفوا تشاهي خصها غير شويه مع دنوس من الفوق. وشهيتكم في الجنه ان شاء الله يا البنات. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحتكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. سلام.